هاي، عاملين ايه يا جماعة؟ كويسين؟ بصوا احنا النهاردة معانا سلايم، 2 سلايمز، هنلعب بيهم النهاردة ونشوف بيموتوا ولا لأ، الكلام ده يعني. اوكي ماشي، يلا نفتح البيربل. واو، حلو. تعالي ناخد ده اصلا كله. جميل جدا يا جماعة، بس عشان لسه طالعينه من التلاجة يعني، عشان كده ممكن تلاقيه مش بيموت قوي. اوكي يا جماعة، تعالوا نشوف البينك. لون البينك ده اجمل لون في السلايمز، واللي احلى كمان اللون زي الاخضر كده، بس فاتح، اخضر فاتح خالص، لا ازرق فاتح خالص. اهو بصوا، جميل جدا. اوكي يا جماعة، باي باي.